ميتين. ميتين؟ اه. وهم هلا معك بالسيارة؟ اه. انت هلا وين متخبية هلا؟ وين انت هلا محمية؟ بالسيارة. جوا السيارة انت صح؟ مش برا السيارة. صح. طيب خليكي يا عمري بالسيارة، أنا رح أتمني فاتح الخط معاكي، أتمني أحكي معك، ما بدي أسكر التليفون، تمام؟ الدبابة جنبية. الدبابة وين؟ جنبية. الدبابة جنبكم؟ اه. ما عم تتحرك ولا واقفة؟ نزل حدا منها؟ هي بتتحرك. بتتحرك؟ طيب هي بتتحرك جنب السيارة ولا هي جاية من ورا السيارة أو من قدام السيارة؟ من قدام السيارة. هي جاية عليكي من قدام السيارة الدبابة؟ اه. قريب كتير؟ كتير كتير. وعم تمشي؟ اه. طيب ما بدنا نخاف. خليكي معي. أنا معك يا عمري، أنا معك، أنا معك ليجي حدا ياخذك، ما بدي أسيبك لحالك. لما يجي حدا بتسكري، طيب؟ إيه؟ لما يجي حدا يكون بتسكري. لا أنا بدي معاكي لأطمن إنه حدا هلال أو حدا جاي ياخذك. آه بديش أفصل، حتى أنت إذا أجى لا سمح الله الجيش ما تفصلي، خلي الخط مفتوح، ما بدنا نفصل، أنا معاكي. إيش يا عمري؟ خليكي معي. يا حبيبتي يا عمري والله معك، هيني أنا مش تاركك، بحكي معاكي، ما بدي أصلا أتركك. أكم ساعة؟ إيه؟ أكم ساعة؟ أنا بكون موجودة عند. إيش؟ حبيبتي والله لو بإيدي لأجيكي. نحكي يا الله. الله. يا رب احمينا. يا رب احمينا.